قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم قولوا نستغفر الله ونتوب إليه. يا سلام يا زين الاستغفار. انت مهمومة الحين، دموعك تنزل، قال لك زوجك كلام ما عجبك قبل شوي، انت منزعج من ابنائك، مريض، تشوفني وانت جالس على عربة على سرير، عندكم مشاكل في بيوتكم. يا جماعة عليك ديون، في هموم كثيرة، صح؟ في مشاكل. والله اني اشعر بكم، اسأل الله ان ينزل عليكم الفرج والسعادة والسرور. يا جماعة الرسول قال استغفروا الله، استغفروا. الاستغفار باب تطرقون ابواب توبة وابواب رزق وابواب رحمة. الاستغفار يفتح الابواب. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الاستغفار ما استغفر عبد استغفار صحيح إلا جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. فقولوا استغفر الله، استغفر الله. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.